عسلامة ومرحبا بكم في ليديس دو سوما. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا غوصة ميني تارتليت سالي بصوص بيشاميل تري سبيسيال بالفرomاج وبنينة ومعها شوفغيل سوتي. نشوفوا الطريقة مع بعضنا. اول حاجه حطيت مغرفه كبيره زبده، حطيت عليها مغرفه ونص فرينه. صوص بيشاميل هذه نحبها تكون عاقده، هذاك علاش حطيت الفرينه اكثر. دابيتود في الغوصات نتاع البشاميل قد الزبده قد الفرينه، مي كيما قلت لكم نحبها تكون عاقده باش نجم نعمل بها الميني تارتليت، دونك هذاك علاش حطيت الكميه اكثر. بعد ما نقليو الفرينه شويه لين هكا نبداو نشمو في ريحتها، حطيت 300 ملل حليب ونقعدوا نحركوا ومنوقفوش على التحريك. ومن بعد نزيدوها شويه فلفل اكحل وشويه انواع مشكات اللي هو جوز الطيب. وكيف تعقاد وتغلي وتولي تبقبق كما قاعدين تشوفوا، زدتها حكه كامله من الكريم فريش تبننها برشا. حتى في الصوص بيشاميل نتاع لازانيا ولا نتاع الكراتان ديما نزيدها انا الكريم فريش. ومن بعد زدت 4 مغارف كبار من الغريير معبين بالكدا. كاين تحبوا تحطوا اي نوع جبن اخر تنجموا، جوست كان مالح تردوا بالكم الملح، اما الغريير بننها برشا. ومن بعد زدت حطيت شويه ملح بطبيعه الحال وقعدت نحرك لنزيد ياخو غلوه خفيفه ويذوب الفرomاج. وهذا القوام لازمكم تتحصلوا عليه. من بعد هيك تزيد تبرد باش تزيد تعقد كيما قلت لكم حاجتي بها عاقده باش نجم نعملها كفاخس للميني تارتليت نتاعي. وهنا هذا الميني تارتليت نتاعي شيتهم حاضرين خاطر متحفنين وصغار، واللي يحب يعمل ميني تارتليت في الدار تنحط لكم الوصفه في صندوق الوصف. عملت باخكيت قبل تنجم تستعملوا نفس الوصفه نتاعها وتعملوا نفس الفاخس اللي باش نعملوا انا خديت 10 كعبات. والميني تارتليت هذو اللي تبيعوا حاضرين فيهم برشا انواع، اللي اخترتهم انا فيهم بذور الشيا. باش ندخلهم الفرن على 170 درجه لمده 7 دقائق حسب التقريب لين ياخذوا اللون الذهبي المزيان. تحل عليهم الفوق ملوطه وتعسوا عليهم خاطرهم سنسيبل وانتي والفرن نتاعك. وتوا باش نعمل شوفغيت سوتي، حطيت شويه زيت وشويه زبده، ومن بعد حطيت الشوفغيت نتاعي تتقلى مع شويه ثوم، ومن بعد زدت عصره باهيه نتاع قارص، شويه ملح وشويه فلفل اكحل، وفي الاخر حطيت شويه معدنوس وقعدت نحرك فيها لين سيبون طابت. ومن بعد خليت الميني تارتليت نتاعي وبالبوش حطيت لها الصوص بيشاميل اللي عملناه اللي جات بنينه، بكا الفرomاج المشخشخ وبكا الكريم فريش. ما نحكي لكمش قد جات بنينه وجاتني عاقده ونجمت نعمل بها الفاخس نتاعي بالكدا. وذريت شويه من الفوق فلفل مهروش باش يعطينا لون مزيان للميني تارتليت ويعطينا توزويزه بنينه. ومن بعد حطيت الشوفغيت سوتي نتاعي على جنب، وجنب الاخر حطيت عليه شويه الشبت اللي زاد فيها شطر، وكا الذره هذيك نتاع الفلفل الشايح عطاتنا منظر ياسر مزيان. ما نحكي لكمش قداش جو بنين. وفي صندوق الوصف نحط لكم وصفه نتاع باركيت ميني باركيت عملتها من قبل، نجموا تستعملوا نفس الفاخس اللي استعملته تستعملوا الوصفه ذيك للباركيت. ان شاء الله تكون الوصفه عجبتكم، وتقابلوا ان شاء الله في وصفه جديده وبنه جديده. على بروشين.